مشيت من ليون حتى سان بريست باش ناخذ فطور مغربي اصيل، حيتاش هنا في ليون الصراحة ما لقيتش حتى شي مغربي كيدير شي فطور. داكشي علاش خديت ساعة ديال الطريق باش نوصل لسان بريست. une fois وصلت لسان بريست، الصراحة ما يمكنش. ما عرفتش فين نمشي هنا في سان بريست. الناس ديال سان بريست، قولوا لنا شنو كتشوفوا هنا، شنو عندكم ما يتشاف. نشوفوا هذا الفطور المغربي اللي جاي من ليون، جاي باش ندير فطور مغربي هنايا في سان بريست. نشوفوا كيفاش، ولكن ما نكذبوش، الجو عندهم ناضي هنايا في سان بريست. وصلت الماكادام، restaurant marocain، وخديت فطور royal. وها شنو كان فيه. الصراحة فيه داكشي اللي باغي انايا، فيه المسمن وفيه الكاشير وفيه الفرماج، فيه نوتيلا، فيه confiture، فيه الكومير، فيه العصير وفيه اتاي وفيه البيض، الزيتون، واللائحه طويلة. الصراحة داكشي تبارك الله، اللهم بارك، وعجبني ديال بصح، ما نكذبوش على الله، داكشي زوين عندهم. هنا الدري صاحبي خدا حرشه فعوض المسمن، حيت تقدر تختار يا مسمنه يا حرشه. كما كتشوفوا اتاي بالرغوه ديالو داكشي، ولدرجه اننا شبعنا، بقى واحد الياغورت وما بغيناش يضيع ولعبنا عليه الشيفومي ولا. الله، خرجنا من ماكادام، restaurant marocain. الصراحة داكشي تبارك الله، اللهم بارك، والله الا داكشي ناضي كناضي. ودابا راه حنا في المحطة ديال C 25 اللي كيدي لبارديو. صراحة داك ماكادام والله الا واعر، يستاهل دير له اشهار. واخا انا عارف هذا الفيديو هذا غادي نشوفو غير انا بوحدي، ولكن يستاهل دير له اشهار صراحه. من بعد ما سالينا الفطور رجعنا لليون، وكما العادة الجو ناضي في ليون، كلشي خارج كيدور كيتسارى. شدتنا الشتا، مع شدتنا الشتا جلسنا في Place du Terreau، لعبنا اونو ولعبنا غير ناشطين وماشي بالحكيم. شي شحال مازال ليا ديال les cartes؟ حتى شي carte spéciale ما عندي. هو اللي كان كيضحك قبيلة عليا، عندي بزاف ديال les cartes. شوف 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 شوف. une fois حبسات الشتا حبسنا اللعب ومشينا لفيو ليون. وصلت لفيو ليون وانا نلقى هاد الطقوس هادو. صراحة ما فهمت حتى شي حاجة في هادشي هذا. اللي فهم شي حاجة partager معنا في les commentaires. وهذا ما كان في هاد الفيديو، نشوفكم في vlog واحد اخر، تهلاو.